اعطينا جزء بسيط عشان ما نطول عليك. الله يحفظك. اول اهل البصرة هوسولو، اسمع شي يقول معزبك، بيتك وانا لكم خطار، اسمع شي يقول معزبك، اسمع شي يقول معزبك، بيتك وانا لكم خطار. اني مو من البصرة، اني من صلاح الدين. حياكم الله. بيتي الثاني البصرة، نزحت يومهم بال 2014. نبي نسمع اغاني حلوة حق العراق، اغاني حلوة حق البصرة. يلا. اني مو ما اقول اغاني، اني شاعره، انا شاعره مارلين الرملي. يا سلام. هواي بي الحكي شلون اختصره، طبيتها وريحتها ريحة حضرة، أم الكرم والبخت وأم الخيرات، ايش يسوى الوطن فهموني لو ما البصرة. قلت لهلي تنزلوني يم السياب، خاطر أشوفه ويمه كم بيت أقرأ. انتو الفخر وانتو العلم والتاريخ وانتو الأدب وانتو الشعر والفكرة. فكرة. وكل المناطق الأخرى كانت أغصان، ومن بينهم كانت البصرة الشجرة. اي البصراوي مني عزمك ويصب الزاد التكريت، لما توصل التكريت وصلت لمن مد السفرة. ما شفت وجه اصفر وخايف من جيت، اسباع من الله الوجوه السمرة. جفوف توميلك تصيح بالناس يتشلبون مو بس بالبشر بالجمرة. عبر قناتكم وعبر كل العالم وعبر كل من يسمع، احنا عراق واحد، ابد لا تصدقون بغير هذا الشيء بالاعلام، احنا واحد، وكل الظروف وكل المواقف اثبتت هذا الشيء، وراح نكون شوكة بعين كل من يأبى ذلك.